الكيورينج أو معالجة الخرسانة. مكونات الخلطة الخرسانية عبارة عن سن ورمل وأسمنت ومية. مجرد إن أنا أضيف للخليط ده المية بيحصل فيه تفاعل طارد للحرارة بيسمى بعملية الإماهة. كل ما حافظ على رطوبة الخرسانة، وجود نسبة المية في الخرسانة أطول فترة ممكنة، بيوصل الخرسانة لأقصى إجهاد ليها. وعشان كده بفضل أرش المية للخرسانة بعد عملية الصب على الأقل 7 أيام عشان أوصل لأقصى إجهاد للخرسانة. عملية المية مهمة جدا. طيب في حالة انقطاع المية، في مواد كيميائية بتضاف على سطح الخرسانة بتمنع تبخر المية وبتحافظ على رطوبتها. اللي عايز يعرف تفاصيل عنها يتابعنا في رسائل السطح.